من الممكن أن يتم سماع صوت نبض الجنين خلال فترة زمنية مبكرة جدا، حيث أن النبض الطبيعي عند الأطفال في الرحم يبدأ مع الأسبوع السادس من الحمل، ويتم منذ ذلك الوقت مراقبة جميع التطورات التي تحدث في قلب الجنين. ولكن جهاز السونار هو الجهاز الطبي الوحيد المنوط به مراقبة جميع التطورات التي تحدث إلى الجنين في تلك الفترة. ومع الدخول في الأسبوع العشرون من الحمل من الممكن للمرأة أو الطبيب سماع نبضات الجنين، وذلك من خلال الأجهزة الطبية العادية والتي من بينها السماعات. ومن الممكن خلال هذه الفترة من الحمل قيام المرأة بعمل مخطط لقلب الجنين عملا على زيادة الاطمئنان على صحته. ولكن يوجد الكثير من العوامل والتي من الممكن أن تؤثر على قدرة الطبيب على سماع صوت دقات قلب الجنين، وذلك من خلال السماعات الطبية والتي من بينها جدار البطن والتي تعوق عملية السمع، وأيضا وجود العديد من الضوضاء من حول الطبيب لا تمكنه من سماع صوت دقات قلب الجنين، والعديد من العوامل الأخرى. ونبض الجنين منذ البداية أو تحديدا في الأسبوع السادس من الحمل، فإن عدد نبضات قلب الجنين تكون خفيفة بشكل كبير، وهنا يبلغ عدد نبضات القلب نحو 100 نبضة في الدقيقة الواحدة، وهذا المعدل سوف يتزايد بشكل تدريجي مع التقدم في الحمل، وذلك حتى الوصول إلى الأسبوع الثاني عشر من الحمل. وهنا نجد أن معدل نبضات القلب قد استقرت، ومن اللازم أن تخضع المرأة خلال هذه الفترة إلى المراقبة بشكل دوري من قبل الطبيب المعالج. لكن في حال إن اكتشف الطبيب المعالج أن نبض الجنين غير طبيعي، فيتوجب على الأم الاهتمام بالتغذية، وذلك بشكل كبير، وعليها تناول كميات كبيرة من مكملات الغذاء التي تصرف تحت متابعة وإشراف طبي كامل، بالإضافة إلى نوم الأم على الجنب حتى يتمكن الجنين من الحصول على نسبة كبيرة من الأكسجين. وفي الكثير من الأحيان قد يتطلب الأمر من الأم أن تظل في المستشفى فترة زمنية طويلة حتى يستقر الحمل. وفي حال إن استمر معدل نبضات قلب الجنين في الانخفاض على الرغم من اتباع المرأة والطبيب كافة الإجراءات الطبية، فلا بد من إجراء العديد من التحاليل الطبية التي من شأنها معرفة ما إذا كان الجنين يتمتع بصحة جيدة من عدمه. وفي تلك الحالة من الممكن أن يلجأ الطبيب المعالج إلى الولادة المبكرة حتى لا يتعرض الجنين والأم إلى خطورة بالغة. وعلى الرغم من أن الكثير من السيدات يتمكن من الشعور بوجود نبض في الرحم أو الشعور بنبض الجنين، إلا أن الكثير منهن لا يقدرن على سماع أو الشعور بذلك النبض. ومن بين الأعراض التي تؤكد عدم وجود نبض في الجنين ما يلي: من الممكن أن تشعر المرأة في تلك المرحلة بوجود ضمور في الحجم الخاص بالرحم، وهنا تتمكن الأم من ملاحظة كبر حجم الرحم، ومن ثم التأكد من حالة الجنين خلال الشهور الأولى من الحمل. وإن لم يحدث هناك توسعات في الرحم خلال الشهر الأول من الحمل، فهو دليل على أن الجنين قد توفي في الرحم. كما أن ثدي الأم يفرز سائل صمغي والذي يشبه الحليب بعد أيام من موت الجنين. وفي حالة الشعور بنبض الجنين ثم التوقف، من الممكن اكتشاف الأمر من خلال اختبار الحمل المنزلي، ولكن بعد أسبوع على الأقل من توقف النبض في الرحم. ومن الممكن أن يتوقف نبض الجنين بعد حركة الجنين، والذي يؤكد وجود خلل في الرحم، وهنا تلاحظ الأم توقف الحركة بشكل مباشر، ومن ثم صغر في حجم الثديين، أو التعرض إلى هبوط حاد في الدورة الدموية، أو في حالة تعرض المرأة الحامل إلى نزيف من المهبل خلال الشهور الأولى من الحمل، أو في حالة وجود تشنجات في عضلات الرحم، الأمر الذي يؤكد وفاة الجنين وعدم وجود نبض، أو في حالة تعرض الأم والجنين إلى الحمى، الأمر الذي يؤثر على الجنين ويؤدي إلى الوفاة، ومن ثم فقدان النبض.